الموضوع الأخير في تريندينج. انتشر في الساعات الأخيرة فيديو لحلاق سوري يحلق لفتاة تدعى غادة حسب الفيديو المنشور، والتي تعاني من مرض سرطان. نتابع هذا الفيديو ولنعود. طلعي غادة، طلعي عمو هون، طلعي غادة. لا مو بشعة، مو بشعة. طلعي ليك هلا المتابعين كله رح يقولوا لك حلوة. طلعي فيني هون. لا مو بشعة. اليوم قصينا لها شعرات على غادة لأنه معها مرض براسها وجلدة راسها. لا مو بشعة. طلعي فيني هون، ها؟ طلعي لي فيكي، ها؟ أحلق مثلك أنا؟ أحلق مثلك، ها؟ طلعي فيني. مش عارفيني، ها؟ شوفي، ها؟ اللي حتضامن معي منيح. لا تقولي بشعة، شوفي شلون. طلعي هون، هاي حلقت مثلك أنا، حتى ما تقولي بشعة، ها؟ بشعة شي هلأ هيك؟ طلعي فيني هون، طلعي، هاي حلقت مثلك، شوفي، ها؟ هاي حلق إيدي يا هون أنت، يلا حلق إيدي يا هون، أوام، مثل ما حلقت لك، يلا أيوه هيك، أيوه هيك، يلا حلق إيدي. لا هيك، هي حلقات مثلك. لا تقولي ثاني مرة بشعة، ها؟ السرطان يحتم على المريض حلق كل شعره قبل أن يتساقط لوحده بسبب المواد الكيميائية التي تتخذ كعلاج لهذا المرض الخبيث. الفتاة وبعد قص شعرها من طرف الحلاق انهمرت بالبكاء، فقدت شعرها، فما كان من هذا الحلاق إلا أن تضامن معها بطريقته لينسيها بعضا من همها ولو لبضع دقائق. حمل أداة قص شعر وبدأ يحلق لنفسه ليصبح بدون شعر كما أصبحت غادة، والتي سكتت لحظتها بعد فعلته. بعدما تداولتم هذا الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر خاصة، جاءت تعليقاتكم على النحو التالي. في التعليق الأول الذي اخترناه تقول لينا عبد الشكور: ربي شفيها ويكثر هذا الناس التي تحس بوجع الآخرين والتي تساعد ولو برسم ابتسامة على وجه طفل صغير. عقبها في تعليق آخر أحمد ميدو يقول: جبر الله بخاطرك كما جبرت بخاطرها، هذه قمة النبل والإنسانية، بارك الله فيك وجعلها في ميزان حسناتك. في تعليق ثالث اخترناه لكم يقول عبد القادر: ما شاء الله جميلة حتى بعد قص شعرها، ربي يشفيها عما قريب وربي يبارك في هذا الشخص الذي بيّن لها أنه ما زالت الدنيا بخير. التعليق الأخير يقول سمير: سمير الله على فعلته الإنسانية، بارك الله فيه وندعو الله وندعو الله لها بالشفاء العاجل ولكل مرضى هذا الداء الخبيث يا رب. مشاهدينا، كانت هذه تريندينج لنهار اليوم. تقبلوا تحياتي، كنت معكم أنا مروان مبارك، ولكن قبل هذا نرجو منكم التعليقات على هذه الفيديوهات في المواقع الرسمية لشروق نيوز الظاهرة أسفل الشاشة. تقبلوا تحياتي، في أمان الله.